السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شباب، بخصوص منصة بايننس والصندوق عملات الرقمية، تمام شباب، اللي ما يعرف شلون يربح من صندوق العملات الرقمية من 1 سنت إلى 3 دولار، تمام شباب، فقط اللي عنده منصة بايننس. خلينا نروح على منصة بايننس. مثل ما تشوفون شباب، شلون اقدر احصل من صندوق العملات الرقمية مجاني عملات رقمية؟ تمام شباب، راح اضغط على هاي الكاميرا اللي تشوفونها، راح اضغط عليها، تمام. مثل ما تشوفون راح اصور اول واحد. شوفوا شباب، راح انتظر، شوفوا ايش قد احصل. هذا مجاني متاح للجميع، تمام. ننطيه فتح، دقيقة شباب. مثل ما تشوفوا شباب، ينتهي في 30 يوم، مدته 30 يوم شباب. هاي صندوق عندي واحد، اضغط على المطالبة. شوفوا شباب، حصلت 1 سنت. هذا للجميع، شوفوا شباب، هذا للجميع، تمام شباب. عندنا الصندوق الثاني متاح فقط ل24 شخص شباب. هم نفس الطريقة، راح اضغط على الكاميرا حتى اصور، تمام. شوفوا شباب، قبل شوي اختارت اول واحد، راح اختار الثاني. شوفوا شباب، راح انطي فتح. حصلت على أجزاء من السنت شباب. شغلة مجانية تقدر تربحون، تمام شباب، كل من هو وحظه. عرفت الطريقة، تمام شباب. لا تنسوا اللايك والاشتراك، وفي امان الله.